هادي جاتني بحال السلميه. يلا زيدي اميره، يلا اميره يلا زيدي. سلام الغزالات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ غنجلس بعدا كلشي بخير، نتمنى يا ربي تكونوا على خير. مرحبا بكم البنات في هذا الفلوق ديال اليوم. المهم البنات اليوم انا غادي نمشي صراحه، غادي نشري واحد شي برودويات من واحد الغروسيست. باغيه البنات ندير البلاياج، ولكن غادي نديرو بوحديتي. المهم اول تجربه غادي نجرب، حيت انا سبق لي مشيت درتو في الصالون، خلصت زباله ديال الفلوس هنايا تقريبا 1500 درهم، ولكن شعري تهلك وقيله هذا هو الطوبيس. شعري تهلك فريمون تهلك. صافي من داك الساعه قلت صافي ما عمرني ما نولي نعاود ندير البلاياج. فدابا الصراحه البنات بعض المرات راه كيطلع لنا راسنا في راسنا، وانا هادشي اللي وقع ليا في هاد الايام، طلع لي راسي في راسي. اجي اميره اجي. فبغيت نبدل. كيف ما شفتوا الفيديو اللي فات درت البلاياج لولدي وعجبني صراحه اللون اللي خرج عجبني، وانا شعري طويل خاصني بزاف ديال البرودويات. دونك غادي نمشي نشريه وغادي نشوف نفسي. غادي ناخذ واحد الشامبون فيولي كندوي معكم وكندور هكا حيت بنتي هي كدور. غادي ناخذ واحد الشامبون فيولي. داك الشامبون البنات كيصلاح بحال دابا مثلا ملي كديري البلاياج كيخرجوا لك دي طون هكا اورانج وهكا، فهاد الشامبون هذا الفيولي كيهرس داك وداك الاورانج، داك اللون اورانج. وي ماما اتا كيحيدو. المهم انا غادي نمشي انهز هاد خيتي حيت دايره ليا الفرطه. كيسكو تو فو tu veux monter? non tu peux pas, tu vas tomber. descends madame, elle veut faire comme toi. المهم البنات دابا غادي نمشي لواحد السونتر كوميرسيال، تما شفت كاين واحد الغروسيست وعنده بزاف ديال لي برودوي. المهم خاص بالشعر بالضفران المكياج وكلشي. اجي اميره لهنا واش نبقى غادي تابعك. غادي نمشي عنده البنات وغادي نشوف منها. غادي ندير دوره في بري مارك. المهم غادي نمشي، اصلا راني غادا معطله، هذه راه الربعة ونص وما عرفتش صراحه. المهم تما اصلا نسيت معايش كتشد داك المكازان، وغادي ندوز لواحد المكازان واحد اخرى تما كيبيعوا كاع داك لا ديكو ديال لانيفرسير وكلشي. خاصني ناخذ الماتيريال العيد ميلاد ديال بنتي حيت قرب. المهم غادي نشارك معكم كلشي ان شاء الله اليوم البنات. المهم انا وصلت للسونتر كوميرسيال اللي في بونغارد. البنات اللي كاين هنا غادي يعرفوه. المهم البنات نسيت بصراحه، ماشي نسيت، درتها بالعاني حيت مع بنتي ديما كنخرج الحليب ما كتقولش لي عطيني الحليب. اليوم قلت صافي خرجت لها الماكله ديالها معايا، ماشي الحليب، ولكن ناضت قالت لك والو بغيت الحليب ودارت واحد الفضيحه في الطوبيس. بعدا ما نقولش لكم لا غالير اللي كدوز عليا انا في الترونسبور مع بنتي، كتبدا كتضوف وكتقل. ايوا يا البنات المهم نزلنا خدينا حيت كناخذ جوج ديال الطوبيسات. خديت الطوبيس الاول قلات فيه، الطوبيس الثاني جاها شوها على الحليب، بغات الحليب. فجيت دزت نيشان هنايا الكارفور في هاد السوق وخديت لها هاد الحليب هذا كنت خايفه ما تشربوش، ساعه الحمد لله شرباتو. المهم هي عاد سقرات ودابا راهي كتمشى. دابا البنات غادي ندور لكم هنايا واحد البوتيك ديال لاكوافور جيت له باش ناخذ منه هذيك الشيء ديال الصباغه. انا غادي نوريه لكم. كاين اون فاس كارفور، كاينه كارفور هنا وكاين هذا الغروسيست اون فاس معاها. انا نوريه لكم. ها نتوما البنات هو هذا. كاينه هنايا كارفور والغروسيست كاين غير هنايا، هو مكتوبه فيه لا بوتيك دو كوافور، كيبيع فيه جميع داكشي ديال لا كوافور. البنات شوفوا كاينه هاد لاكام هادي ديال الشعر حتى هي على غوز. هذا شامبوان هيدراتاسيون هذا انا غنمشي نقلب عليه. كاين هاد لاكام ما عمرني شفتها، انا عاد شفت هاد الشيء. هذا شنو هذا؟ سبراي سوان كولور، هذا ديال الشعر المصبوغ. المهم نمشيو دابا نقلبوا على داك الشيء. انا كنت ديجا وقيله صورته هذا، لا ما عمرني ما صورته. انا نوريه لكم. ماشي هذا. بونجور. Éclat blanc, spécial blond polaire. Cheveux blonds neutralisent le reflet. De camomille. كاين حتى هذا راه نشوف، ما عرفتش واش هذا لا كولور ديالو فيولي ولا لا. المهم خلي هذا نشوفوه. المهم البنات ولدي لقى هذا غادي نشوفوه.
نشوف بعدا واحد اخر اللي كنعرف انا، هذا ما عمرني صراحه ما شفتو، ما عمرني ما عرفتو. المهم غادي نخليه هنايا في الكروسه، نشوف نقلب على هذاك اللي انا باغياه، الا ما لقيتش عاد نولي نتاكد من هذا اللي عندي دابا هنايا. Je cherche, vous savez, le shampoing violet parce que je lui mets de balayage, mais je voulais le shampoing pour retirer le reflet orangé, comme ça que ça fait. Ouais, voilà. Moi je trouve ça pour mes mèches. Il est hyper pigmenté et puis il est très naturel. Ah, d'accord. Vous voyez, il est bien Violet. violet. Ouais. Ça, c'est un shampoing, c'est ça? Ça, c'est un shampoing. Alors, moi, ce que je fais, c'est que je me lave d'abord les cheveux avec un shampoing normal. Je rince mon shampoing, j'essore un peu avec une serviette. Celui-ci, je le dépose comme une couleur sur le jaune. Je laisse agir 1 ou 2 minutes. Après, je mets un peu d'eau, je fais mousser, je rince une fois par semaine. Une fois par semaine, ça s'utilise. Et dès que c'est moins jaune, bah, il voit, il le fait que quand il trouve que ça vire un peu au jaune, il le fait. Voilà. Par contre, faites un petit soin derrière, ce qui dessèche un petit peu les cheveux. D'accord, enfin un masque, c'est ça? Un masque ou un soin sans rinçage, peu importe. Ah, d'accord, d'accord. Okay. Voilà. On peut même utiliser d'huile ou un truc. Oui, voilà, si vous voulez. Mais il y a un soin qui est top. Il est sans rinçage à base de clarité. Même vous, avec vos cheveux frisés, vous pouvez utiliser quand vous n'avez pas le temps de faire un masque, vous êtes très pressé, vous lavez les cheveux, vous mettez ça, ça remplace. D'accord. Ah, pour les cheveux secs et à base très de clarité. secs. Voilà. Après, si vous le préférez en masque avec rinçage, c'est celui-ci. D'accord. Voilà. Et si vous aimez le clarité, vous avez celui-ci qui est top si j'utilise pour ma fille. Ah oui, c'est celui-là que je vais utiliser moi. Parce que je suis venue déjà une fois et j'ai senti ça. C'est hyper bon. Mais ouais, moi j'utilise depuis des années pour ma fille, je le prends en très gros format, ça me revient. Donc je peux l'utiliser même sur le cheveu de mon fils, c'est ça? Et pour celui-là, c'est mieux ça. Ouais, parce que regardez, il est beaucoup moins violet. Il est limite blanc. D'accord. Ok, bah, il n'y a que cela? Oui, il n'y a que celui-là. Ah, celui-là, regarde. Et en plus, 92%. Voilà, c'est ça. C'est ça qui est bien. Merci beaucoup, madame, c'est gentil. Voilà, on va prendre ça. البنات المهم انا خرجت من داك المحل، المهم خديت لا بودر دي كولورون تاع البنات وخديت لوكسيدون كريم اوكسيدون وخديت واحد الشامبوان باش كنحي مني ندير البلاياج وداك الشيء. المهم هذا الشيء غادي نصورو حيت الصراحه ما عمرني ما درت بوحديتي، اول مره غادي ندير البلاياج بوحديتي، فغادي نشوفوا شنو غادي يوقع. المهم خديت كاع هذاك الشيء اللي خاصني حتى نوريه لكم من بعد وصافي. دابا البنات هذه فورماسيون، هذه باغا فارماسي. دابا غادي نمشي لواحد المغازان فيها داكشي ديال عيد ميلاد وهذا، غادي ناخذ داكشي اللي خاصني منها. ومحبت انا جيت لهنايا فغادي ندوزو سميتو، غادي ندوزو البرايمر نشوفوا شنو كاين. ويلا هالغزالات بقاو معايا. هذه هي البنات المغازان اللي كنجي لها كيتباع فيها كاع داكشي ديال عيد ميلاد لي فيت وهداك الشيء. المهم انا دخلت لها. شو اميره مشات دغيا كتجري. نشوف اول حاجه غادي نشوف اجي هي بدات عاوتاني. اول حاجه خاصني هادو الطبيصلات هادو، حيت عندي ديجا المنادل، خاصني الطبيصلات. شوفوا لي البنات هاد الديكو هذا ديال الطبيله بحال هكا ديال هادي ديال المارياج، هادي ديال المارياج. شوفوا لي هادي ديال بيبي شاور بحال هكا، ولا حتى العيد ميلاد تجي مزيونه هادي. المهم دابا غادي نمشي ناخذ اللي خاصني. مصا بغيت خليني هاد خيتي كاساي كدور هبلتني. اجي ناري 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 ناري. فيا ميلا فيا، هربي اجي. فيا ميلا، واش هي تخليني ندير شي حاجه هاد البنت؟ الي فيان. وي داكور الي فيان جو في تلاشتي تو تالور. فيان d'accord allez viens. Attends, on va acheter autre chose حبيبه. Viens Mila. شنو خاصني؟ Non tu touches pas. Viens, elle est là regarde. ندور لكم تشوفوا كاينين هذا ما عندك الكروسه حبيبي ستوبلي؟ هذا الكروسه ولدي راني خليتها تما. هنايا كاينين هادو اللعيبات بحال هكا، هادو مزيونين كتزوق بهم الطبيله. المهم انا ديجا عندي لاناب، عندي داكشي. المهم خاصني الاكثريه هو داك T'as entendu Mila? Oui. Un bébé il a perdu sa maman.
D'accord, attends, Souleymane. Ah oui, les ballons roses. Voilà, c'est ça. هادو هما اللي بغيت. باش كتعجبني هاد المغازان البنات فيها كلشي فريمون كلشي. كاينين البويض نشوفوا شحال كيديروا. كاينين البويض وقيلا غادي ناخذ البيض ولا الغوز ما عرفتش وقيلا ناخذ غير الغوز. وي حبيبه وي اتون ماما داكوغ اتون je termine. كاينين هادو وي ماما كاينين هادو بغيون شحال فيهم من وحده فيهم 20 وحده. ناخذ هادو البنات زعما بحال الا كتسمعوني. وي سا سي بور توا سي بور طون انيفرسير. اتون وقيلا ناخذ هادو. هادي كتجي بغيون كتجي مزيونه. خذي هذيك فيها 100. 100 وي باش تبقى لي العام الجاي ولكن بحال والو العام الجاي ونشونج لو تيم ما نديروش الغوز فهمتي باسكو لاني ديرنيير اون ا مي روز اي بلون cette année ça va être rose et blanc aussi. On change, on met du violet. Non, pas maintenant, j'attends au moins qu'elle rentre à la maternelle, après c'est elle qui va choisir. Bah si, c'est toi qui choisis. المهم البنات غادي ناخذ هذه فيها 20 وحده ناكري 20 بالون غوز ناكري. غادي ناخذ هذه فوالا. بنتي غير كتهز وتعمر ليا في الكروسه. علاش كاينين هادو عاوتاني كاينين هادو بالون غوز 10 هذه فيها غير 10. فين هما هادوك الناكري اللي خديت فين هما ديجا ما عرفتش الثمن ديالهم. ها هما فيهم 20 4 ديال الاورو كيديروا هما هادو. بنتي دايره فضيحه عاوتاني بحال العاده. غادي نمشيو دابا غادي ندخل براي مارك البنات ندير واحد الدويره دغيا ما غاديش نشري والو. المهم غادي ندير شي دويره حيت ما يمكنش تجي لهنا وتشوفي براي مارك وما تدخلي لهاش ما يمكنش وصافي. وهاد خيتي هادي دارت فضيحه في المغازان تو شاتو وكطيح لي زوبجي في المغازان. واحد الفضيحه دارت فبالزربه ما قدرتش نصور مع دوك الغوات ديالها. بالزربه خديت هذاك الشيء اللي خاصني حتى نوريه لكم وخرجت. المهم دابا جيت البنات الغيون ديال سال دو بان كويزين صالون اكسيتيرا. المهم كاينين هاد اللعيبات كاينين واحد اللعيبات شفتهم هادو البنات عجبتني. هاد الغوز هادي كدير ب 12 اورو. ها هي وحده محلوله هنايا نوريها لكم. ها هي كتجي هكا واحد الزريبيه بحال هكا كتجي في الارض بحال هكا مزيونه ولكن صراحه صغيره. انا بغيت بحالها ولكن تكون طويله اون بليس. وي ماما اسمعوا الاخرى ماما وكاينين هاد الوريدات هكذا. فانا الصراحه دابا هادشي ديال لا ديكور كاين هاد الفاز هكا هادشي ديال لا ديكور كيدوخني. المهم بقيت غير كندور في بلاصتي. المهم البنات هذا ما كان. المهم ولدي قال لك بغى شي شورت وتي شيرت ما لقيناش شورت ما لقيناش تي شيرت. شوفوا هذا شحال مزيون ماربري. كاين هادو مزيونين حتى هما. وي ماما بصراحه في اكسيون كاين بحالهم ورخاصين حسن حتى ناخذو من اكسيون. دابا انا كندفع الكروسه بيد وكنصور بيد عندي القضيه معذبه الله. هاد الصاك المهم راني شاريه داكشي كامل اللي خاص حتى ندخل الدار ونوريه لكم. صافي وقيله صافي خاصني خدادي مزيان اللي دزت من هنا باش نتفكرهم. خاصنا البنات غير الخدادي غير لي اوس ديال الخدادي هما اللي خاصيني مي خاصيني في البيض. دونك غادي نشوف ان شاء الله نلقى في البيض ناخذهم. اجي نشوفوا من هذه الجهه
الا هما كاينين على ربي ما كاينينش دابيتود كيكونوا دابا ما لقيتش. كاينين هكا لي دغا البنات اون سول بلاص هادو. المهم حيت زعما نتيا ما كتغوتيش، سمعت شي بيبي كيغوت جالسه كدير له اريت ça quoi ça d'accord tiens non ça suffit بركه زيدي تمشي. كاين هادو لي كاسك بلوتوث صراحه خصني شي وحيحات بحال هذا 14 اورو كيدير. شوفوا لي هاد المشيطات شحال زوينين، عجباتني هادي ما كرهتش كون كانت مرايه، حيت انا صراحه هاد المشاطي هكا كينتفوني. هادي مزيونه وحتى هادي مزيونه. هادي كدير ب5 اورو البنات، وهادي اللي فيها الوريدات بحال هكا كدير ب4 اورو. ولكن صراحه انا هاد المشاطي ما كنستعملهمش حيتاش كينتفوني ما كيعجبونيش. انا ما نكرهش كون تكون هكا مرايه البنات، بغيت هكا مرايه. المهم دابا غادي نمشيو نكملوا الدويره ديالنا. مزيون هاد الاو وي ها انا كوكو. وي ماما وي وي ماما وي ماما وي ماما. شوفوا البنات هاد البيجاما مزيونه مزيون ديكور، لكن اون فوا غادي تديها تلبسيها تولي واسعه. اكثر شي هنايا كيخرجوا الركابي كدير ب 12 اورو البنات، ولكن مزيونه. المهم الغزالات انا ساليت. المهم فاش غادي ندخل الدار ان شاء الله غادي نوريكم هذاك الشيء اللي خديت من هذيك لا ديكو بور لانيفرسير ديالها، ونوريكم لي برودوي اللي خديت سميتو اللي خديت لشعري. دابا حنايا واقفين كنصاينو لاسانسور باش غادي نجيو غادي نهبطو ناخدو الطوبيس. عندنا ها هي بدات عاوتاني عندنا جوج طوبيسات خاصنا ناخدوهم. المهم ها هو لاسانسور دابا جا غادي نهبطو لتحت ونرجع لكم. الغزالات ديالي من بعد ما دخلت للدار بصراحه غير دخلت زولت حوايجي، زولت غير السبرديلتي زعما من رجلي، وجيت نصور لكم هاد المشتريات هادو. دابا غادي نوريكم المشتريات اللي خديت. واخ عاد نمشي نعطيها بعدا واحد الكاطو باش تخليني نصور. نعم عين بغيتي مسكوته قولي مسكوته قولي مسكوته لا مسكوته. يلا هاكا حبيبه قلبي هاكي مسكوته. المهم البنات غادي نوريكم، عرفتوا نوريكم تكون ضيجه المغازا. المهم المغازا منين خديت هذيك الشيء ديال لي فيت ديال لانيفرسير ولي ديغيزمون ديال الوين وهذيك الشيء، في هذا المغازا هذه فيه هذاك الشيء كامل. المهم علاش ما حليتي فما كتلقايه فيها من داكشي ديال لا ديكو ديال الوليدات الصغار، عيد الميلاد، هذوك ديال البيناكولاطا. المهم كلشي كاين. المهم انا حيت الصاك كبير جمعت فيه كلشي. غادي نبدا لكم خفيف. المهم من برايمارك خديت غير جوج حاجات. خديت هاد النونورس هذا بنتي اللي سقات فيه، لصقت العمى في الظلمه بقات تغوت وتصرصر حتى خديتو لها. المهم الثمنطار كان كيدير 4 اورو. المهم هاد التويشيه بحال هكا 4 اورو خديتها لها. وشفتوا البنات ملي كنت كنصور لكم هادوك المشيطات قلت لكم عجبوني، فلقيت مرايه. شوفوا لي هاد المرايه غادي نحلها دابا باش نشوفها كيفاش دايره. تشوفوا لي المرايه ناري مهمتي غزاله. شوفوا كي دايره ديال ميكي. المهم كتجي بحال هكا. هذه انا شنو غادي نديرها ملي غنمشي لاكسيون، غادي نشري واحد الحجيرات وغنبتها كامله بالحجيرات.
المهم كتجي عندها ليديده، واخا انا نعطيها لك دابا 2 دقائق حبيبه. عندها ليديده ملي كنكون كندير الماكياج ولا شي حاجه، كنبغي شي حاجه كصافي ملي كنكون جالسه في البيت وكنماكي، كتعجبني شي مرايه بحال هكا. المهم غزيوله صراحه، عجبتني هاد المرايه هادي، خديتها ب 7 اورو. هاد المرايه غزيوله صراحه، حتى هي كتوريكم الصا. المهم غادي ندوزو دابا لداك المكازان ديال عيد الميلاد. المهم البنات خديت هاد الكويسات هكا، كيجيو هكا دي فيغ بالون بحال هكا، بحال لي فيغ بالون ولكن غير هادو طوالين عليهم شي شويه. هما ديال بلاستيك البنات، هكا كتزوقي بهم الطبيله هنايا. المهم هنايا ها هو كيبان لكم هنايا. المهم كويسات بحال هكا بالرجيله، قلت لكم بحال لي فيغ بالون، غير هادو طوالين شويه على الفيغ بالون. هادو خديت شحال فيهم 10 ديال البياسات البنات. خديت هادي. شنو خديت هاد المفافخ. وريتكم الاخرين اللي كانوا داك الغوز ناكري ما خديتوش، خديت غوز نورمال. خديت 10 هكا، 20 هكا و10 بويض، 20 في الغوز و10 بويض ديال المفافخ. خديت البنات هادو الطبيصلات، هادو ديجا عندي من العام اللي فات ولكن خاصيني ما كافيينش. خديت هاد الطبيصلات هادو. وشنو واحد اخر خديت البنات، هادو هنايا عندي الا هكا شدافون واش يعني عندي ام وهادي لاتي عينو نوريكم هكا. عندي ام اي ار اميره. هادو غادي نفخهم وغادي نعلقهم في السرجم تما كاينه وصافي. المهم هادشي اللي خديت من داكشي ديال عيد ميلاد لبنتي. دابا غادي ندوزو لهداك الكروسيست، ها هو اللي هنايا سميتو لا بوتيك دو كوافور. هو هذا. المهم غادي نبدا لكم. نرجع بعدا هادشي لهاد الصاك باش نخوي البلاصه. الله غير ما يطيحش هادشي البنات. خديت لا بودغ بلو، هذه لا بودغ الزرقاء، ماشي بحال البيضه اللي باش درت لولدي. علاش درت لولدي البيضه؟ حيت ولدي الشعر ديالو ناتورال، ما عمرو تصبغ، و بلوس شعرو قصير. انا شعري ديجا صبغتو، ديجا مصبوغ وعندي الشعر طويل، يعني باش غادي تخرج لي اللون اللي انا باغيه. خديت لا بودغ ديكولورونت بلو الزرقاء، داك الزرقاء البنات. خديت هذه فيها 500 غرام، خديتها ب 17 اورو. واحد الصريف خديت معها البنات. خديت كريم اوكسيدون فوليوم 30 فوليوم 30 البنات. ها هو كريم اوكسيدون فوليوم 30. علاش خديت 30؟ حيت عاوتاني انا شعري ديجا مصبوغ. ولدي درت له 20 حيت شعره ما عمرو ما تصبغ. الا كان شعرك عمر كيما صبغتيه وعندك الشعر قصير، من الاحسن ديري 20، ما ديريش 30. الا نتيا الشعر طويل بحال مثلا انا شعري راه وصل حتى لهنا البنات، شعري طويل بزاف وديجا شعري مصبوغ، دونك خاصني 30 باش يخرج ليا اللون اللي انا باغا. المهم خديت 30. هذه كانت كدير بشي 5 اورو. هذه حتى هي فيها 500 مليلتر. خديت البنات هاد البرودوي هذا فيولي. دايرين هنايا البنات لي برودوي بيو اورغانيك وما فيهمش لي برودوي شيميك. هذه هي اهم حاجه، ما فيهمش لي برودوي شيميك و92% ديال لي برودوي ناتورال. هذا زوين، هذا الشامبوان هذا فريمون زوين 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 زوين. هو البنات نوريكم كيفاش كيجي. ها انتم شفتوا هو فيولي فيولي فيولي. هذا مثلا هذا ريحته غزاله. هذا مثلا مني غادي ديري نتيا لي ميش ديالك من بعد ما تغسلي شعرك وديري الشامبوان وهذيك الشيء، غادي تاخدي شويه من هذا وغادي ديريه على شعرك. غادي شي حاجه طاحت في الحمام، بسم الله الرحمن الرحيم. غادي تماسي شعرك هكا، تموسي شعرك هكا، تموسي تخليه واحد من 2 دقائق حتى 3 ديال الدقائق. هادشي اللي مكتوب هنايا الا ما خفت نكذب. فوالا كتخليه من 2 دقائق حتى 3 دقائق وتشلي شعرك وصافي. هذا مثلا ديريه وقتاش حتى الا نتيا مثلا عندك شعرك ديجا زعر، وهذا مره كيبقى كيبقى يبهات داك اللون، داك البلاتين ولا البلوند ولا هذا اللي دايره كيبقى يبهات. فمره تبقاي ديري بحال هكا مره واحده في السيمانه، ديريه مره واحده في السيمانه. منين نتيا تاخدي اللون اللي نتينا باغيه بقيت ديري بحال هكا مره كل 2 سيمانات، كل 3 سيمانات، من بعد كل مره في الشهر، من بعد كل مره في الشهر ونص مثلا، من بعد كل مره في شهرين هكا باش يدوز لك. المهم يدوز، ولكن فريمون زوين البنات.
حبس ليا التصوير حيتاش الميموار بلان التليفون عمر خصني نخويه. المهم قلت لكم البنات على هذا البرودوي هذا فريمون مزيون. انا كنعرف ماركه واحده اخرى شامبوان فيولي حتى هو نفس اللون بحال هكا كنعرفو واعر حيت ملي كنت درت البلايه شحال هادي كنت كنستعمل داك البرودوي كان كيخرج ليا فريمون اللون غزال بلا ما نحتاج انني نرجع للصالون ونخلص عاوتاني 30 اورو ولا 25 اورو باش عاوتاني يغسلوا ليا اللون زعما يوليو يفتحوه شي شويه. فكنت كنديرو راسي مي في هذا الكروسيست هذا ما لقيتش هذاك البرودوي. هذيك اللي تما هي اللي نصحتني به، غادي نجربو ان شاء الله. وبلوس اللي عجبني فيه الاخر كانوا فيه سيليكون وفيه بزاف ديال لي برودوي شيميك، هذا اللي عجبني فيه ان ما فيهش لي برودوي شيميك. المهم غادي نجربو البنات ان شاء الله، راكم غادي تشوفوا معايا كلشي. خديت البنات عاوتاني هذا الماسك كابيلير هذا او شوفو سيك اي ابيمي او كاريتي، هذا ناري يا البنات. الريحه ديالو كتهبل، ما كرهتكمش تشموه، كتسطي كتهبل كتحمق. هذا الريحه ديالو هذا كنت باغيه نشريه شحال هذه صراحه. داك الخطره قبل ما نمشي للمغرب كنت باغيه نشريه وخديته ودزت لاكيس باش غادي نخلصو. ساعه لاكارت ما دازت لياش، ما خلصش ليا لاكارت حيت كنت درت بزاف ديال لي زاشا وديك الشيء. ملي دزت لهذا المحل هذا باش غادي ناخذو ما بغاتش الكارطه دوز ليا، فهاد المره خديته. غادي نجربو هذا ديال قلت لكم ديال كاريتي، غادي نجربو ولا كان فريمون زوين. انا صراحه ما عمرني استعملته، ما عمرني شفت شي حد استعمله. انا هي كندوز من تما شميت ريحته عجبني، شفت الباكاجين حتى هو عجبني، لا تكستور حتى هي عجباتني، وفيه ديال كاريتي شوفو سيك ابيمي. وانا كيف ما شفتو عندي شعري شويه ابيمي من هنايا ابيمي، دونك غادي نحتاج هذا الماسك هكا. فغادي نجربوا ان شاء الله وغادي نرد عليكم. غزالات ديالي الفيديو هو هذا، المشتريات هما هادو. نتمنى نكون فتكم وكنقول لكم بوسه كبيره مني لكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. سلام.